طب عايزين بقى كشاف جوه. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. النهارده بقى هنشتغل معاكم مع أول نوع من أنواع الأسقف الخرسانية، وهو بنسميه باللفظ الهندسي سوليد سلاب، وباللغة بتاعتنا اللي في السوق السقف القمري. يعني أي واحد يقول لي طب أنا مش فاهم، يعني أنت لو بصيت على السقف اللي عندك في البيت ولقيت في الأربع تجناب أو 3 جناب على الأقل أو جنبين فيهم قمر، يبقى السقف بتاع حضرتك. وبرضه في الصالة حمامات كله تعرف ان السقف بتاع حضرتك سقف قمري. تعالوا بقى نخش على طول في العلاج. احنا لما بنيجي بقى نصلح سقف ده بنمشي بمراحل معينة. المرحلة الاولى وهي معاينة المكان بعد تبليغنا بالزيارة لرؤيته على الطبيعة، وبتكون حالة السقف بها خطوط طفيفة زي اللي في الصور اللي قدام حضراتكم. انت طبعا بتحس ان هذه الخطوط ما هي الا خطوط في الدهانات او المحارة فقط، لكن لابد من اننا نستكشف عن ما ان كان التشطيب ام بالخرسانة بتاع السقف. بيوجد جهاز لمعرفة ان الشروخ من التشطيب ام من الخرسانة. ازاي يا باشمهندس؟ ده من خلال انه بيستكشف وجود صدأ بالحديد، وبيقدر كمان يحدد لنا نسبته. وفي حالة عدم وجود الجهاز، وده بيبقى اغلب الاحيان، بنستكشف بفني لتقشير جزء صغير من مكان الشروخ، وبرضه بنروح لها في زيارة أخرى أو في نفس الزيارة اللي احنا موجودين فيها، وبنشوف حالة الحديد بنفسي أو بالمهندس اللي موجود يعني. وده بيرجع للمهندس، هو صاحب القرار، بيشوف نسبة الصدأ وطريقة المعالجة حسب نسبة الصدأ. المرحلة الثانية هي أخذ القرار طبعا بالتنفيذ، وبعدين بنصلب السقف إذا رأينا أن الحالة تستاهل. ودي معايير معينة احنا اللي بنحددها مع الفنيين اذا كان هذا السقف محتاج لصلب او غيره. لان في ناس بتشوف فيديوهاتنا وبتقول لنا انتوا مش حاطين ليه جاكات دي ممكن تقع. انا عايز اقول لحضرتك حاجة واحدة بس، ان الصنايعي والفني اللي شغال تحت السقف هيخاف على نفسه اكتر مني ومنك، فهو اللي بيبقى حاسس بحالة الخرسانة اللي بيشتغل تحتيها. ودي طبعا احنا اللي بنقرر مش هو، لكن انا عايز اقول لك انه مفيش حد بيخش يموت نفسه تحت السقف. بنعرف حالة السقف، حالة الخرسانة اللي فوق الحديد، هل تستدعي ان يبقى فيه صلب وجاكات او صلب بالعروق. ودي احنا اللي بنحددها بالقرار اللي بناخده اثناء التنفيذ. المرحلة الثالثة وهي تقشير السقف من اسفل بالكامل، بكامل المكان المصاب. وكلمة بكامل يعني المنطقة اللي هي بتحتوي على 4 كاميرات. أنا في الصالة عندي 4 كاميرات، أنا في الأوضة عندي 4 كاميرات. ما ينفعش إن أنا أعمل جزء صغير فقط. وفي حاجة تانية، ممكن يكون الحمام والمطبخ والطرقة كلهم بمنطقة واحدة، يعني يحيط الكامر ال4 كاميرات بتلم الحمام والمطبخ والطرقه. ودي بنلاقيها في معظم المعاينات اللي احنا بنشوفها. انا لما اجي اشتغل هشتغل في ال4 كاميرات. انا في حاجه بقى عاوزكم تصبروا معلش معايا، لان مهمه جدا. جميع التليفونات وجميع التعليقات كله ده وجميع المعاينات اللي انا بروحها هنلاقي الحته اللي بكلمكم عليها دي، عشان خاطر تبقوا عارفينها لما نيجي نتعامل او انتوا ما تتعاملوا مع اي حد تبقوا فاهمينها بقى. مش محتاجين نقعد نتكلم فيها كتير مع بعض. اصبروا معايا في الحته دي لاني مش بكسر، انا قلت بقشر السقف. ليه؟ حالات التكسير، وكلمه تكسير وتقشير، تكسير يعني هد السقف بالكامل للجزء المصاب عندي. طيب احنا بقى حتة هد السقف دي يا جماعة، حالات التكسير لها أسبابها. عندما أجد إن حالة الخرسانة، وأنا أقصد هنا الخرسانة العليا، يعني إيه يا باشمهندس؟
انا عندي الحديد بين طبقتين، طبقه سفلى وطبقه عليا. طبعا الطبقه السفلى اللي هي الكفر، والطبقه العليا اللي هي الخرسانه بالكامل بتاع السقف. لو عندي حاله الخرسانه اللي فوق الحديد سليمه وما وقعتش، هنا نقف، لان بلاقي مهندسين كتير ومقاولين واصحاب منازل بيجروا لهذه الطريقه ويزرعوا حديد، وحط 30 خط تحت بيزرعوا الحديد ويصبوا السقف بعد ازالته بالكامل. وهنا بالكامل المقصود بيه الباكيه او الغرفه او الصاله او الحمام. ده خطأ. حلوه برضو هتعجبك، خش شوفها قبل ما تطلع.